السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، والناس راهم يبارطاجوا الله يعطيهم الصحة، الناس اللي يعطونا الآراء تاعهم فانيك رانا معاهم، رانا متبعين معاهم. ربي كما يقول لك حمال ديكم. واليوم جينا نتكلموا على كما يقول لك نشكروا الحاج محمد روراوة على الروح الرياضية تاعو، وكما يقول لك عطى نظرة للدول العربية وعطى نظرة للصحافة تاعنا، عطى نظرة للناس اللي كانوا ينتقدوا فيه، عطاهم نظرة وسكتهم. وكما يقول لك هو إنسان محترم وحنا نحترموه بالرجولة تاعو كما يقول لك العمل المستمر من أجل تحسين الصورة تاع الجزائر. مازال كاين رجال يعطوا صورة جميلة على بلادنا، ماشي ناس اللي قاعدين كي الدجاج، ماشي ناس كي الدجاج. الحمد لله يا ربي شناه مع زاتشي يعطي في les conseils، يعطيه منا يعطيه منا، الحمد لله يا ربي. هذه اللي كنا باغيينها، هذه اللي نبغوها احنا، هذه اللي نبغوها. يعطي نصائح، عطى نصائح، راهم روحوا شوفوا في اليوتيوب، عطى نصائح، عطى نصائح، ماشي من يوخر منها يكرهها كيما بعض الناس قالوا لا احنا ما نعطوش نصائح تاعنا، احنا ماناش فيها. الحاج محمد روراوة سنيا طاف وعطى نصائح، روحوا شوفوا. هذه اللي كنا نحوسوا عليها ونقارعوا من القدماء اللاعبين المعروفين بالطالون، معروفين كانوا يتريبلو l'Afrique، معروفين، معروفين، هما معروفين بزاف. روجي ميلا كان يسقرهم ذاك شعيب وقدوز وهذو جماعته كاع، بزاف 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 ناس، بزاف بزاف ناس. دحماني هذاك اللي جا خاطر جابوه طردوه، جابوه في الحصة تاع النهار بعد طردوه، جا يعاير بعد طردوه، بغا يعاير بعد طردوه. ناس هادو حنا خاصنا ناس قناة رياضية اللي الجزائري من يقعد يقارع عليها على 8 تاع الليل ولا 9 يدي نصائح ويتعلم، يتعلم. أنا شوف ما غاديش كما يقول لك هذه حقيقة وغادي نحضروها. سؤال نوجهه لمحمد شيخي يعطيه الماجر. البارح ماجر مي يتكلم نهار واه الحد، ماجر مي السبت، ماجر مي يتكلم قال لهم زاتشي ورث فساد مور راوراوة، كيما هكا قال لهم ورث فساد مور راوراوة. أين هو الفساد يا ماجر؟ أحسن لاعبين في الفريق الوطني الجزائري، أحسن لاعبين في إنجليز، أحسن لاعبين عندك في l'Afrique. الناس متمنيين يسيبوا واحد كيما محرز، متمنيين يسيبوا واحد كيما فيغولي، يمد الروح الوطنية شتيالا، يعطي حرارة الروح الوطنية، دق دقك على الروح الوطنية. يحوسوا على حارس كيما مبولحي. هيا نتكلموا. فساد الخزينة معمرة، هذا فساد الخزينة معمرة ضرب. أحسن من أغنى الاتحاديات في العالم، أغنى اتحادية في العالم معمرة درام، هذا فساد. المركز تاع سيدي موسى هذا فساد. الملاعب لا يتبنى هذا فساد. عياطينا أنا نطلب خاطر هو محمد شيخي انت شاد قلنا المصداقية الاحترافية ولا ما عرفتش هي هذاك الهضرة، هذيك الهضرة تاع الروينه تاعكم. طلب منك قول له وضح لنا اين هو الفساد. قلنا وين راه الفساد في ال championnat تاعنا؟ كاين ناس بالعاني خسروا ال football الجزائري بالشري والبيع تاعهم. الحاج محمد روراوة ما يروحش يرقد معاه، الحاج محمد روراوة ما يروحش يمشي معاه يعلمه كي يمشي. الحاج محمد روراوة خدم، جاب دراهم من الجزائر، خلى الخزينة معمره، خدم سيدي موسى، كان براكه، كانوا البراريك فيها، كانوا يسرحوا فيها، كانوا يسرحوا فيها. كنتوا تروحوا تخلوا هنايا تيكجدا وتخلوا وتروحوا دير التربص تاعك في المكسيك. وقدرت التربص تاعك تا ماجر في المكسيك، وليتو تروحوا تلعبوا بالعاني، تروحوا تلعبوا تحوسوا في l'Europe، تخسروا الدراهم، توليتو غير هنايا. اين هو الفساد اللي خلاه؟ ونشكر فانيك محمد شيخي اللي طرح عليه كمدرب لصق. كون قلت له واه نجي مدرب، خاطش علاه ما راكش مدرب، ما تعرفش انت، ما تعرفش انت، ما عندكش الحق، ما تنجمش تعطي خطه. الواحد يلعب في نابولي، واحد يلعب في انجليز، واحد يلعب كل يوم يلقى قدامه، كل يوم يرقب على ميسي ويرقب على كريستيانو ويرقب على سواريز. انت ما تنجمش تعطيه نصائح، ما تنجمش تعطي الواحد يلعب في شالك اللي نتوما عيبتوا عليها، هي محبوبة الجماهير الالمان، هي كاع اللي يبغوها في الالمان، شالك هما اللي كاع الالمان كاملة تبغي شالك، خاطر هي اللي تبدل اللعابه وما دا اللعابه بزاف في l'équipe nationale تاع الالمان. فهمني الشيخ يا ماجر ويا بالشيخ، كنتوما زوج تسكتوا، اقسم بالله يا زاتشي الى كاليفينا كيما عندنا نقطة نكاليفو ال coupe du monde، والله تسكتوا بركة من ديك تاع طرد كلش، طرد تعال غير طرد كلش، تعال غير طرد كلش. نجح لامسيه، روح نجح les jeunes تاع لامسيه، والله وانتوما والصحافة تسكتوا، اقسم بالله لا كاليفينا ال coupe du monde، اي والله تسكتوا، والله تسكتوا، والله لا كاليفينا. خاطش علاه ماجر كان يضرب على منصب اداري مع زاتشي، ماشي مدرب. الناس مغالطين، ماشي مدرب، ما كانش يضرب عليها مدرب. والغلطة اللي درتها فانيك ماجر، mais قلت لهم باللي بليده ما تعطيش صوره جيدة على الجزائر. فريق الوطني تاع الجزائريين كاع، ابراهيمي من المنيعه يلعب في l'équipe nationale، راه يمثل لك ال drapeau من المنيعه، يمثل لك ال drapeau. اما لا، فريق الوطني يلعب في مستغاليم، يلعب في غليزان، يلعب في عنابه، يلعب في وهران، يلعب في سعيدة، يلعب وين ما يروح يلعب. فريق وطني جزائري ماهوش نادي. mais تقول له باللي انا ما نتشرفش باش عرفنا احلى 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 افراح وفرحنا مقلوبنا ملعب تشاكير، الشهيد تشاكير، احلى تاهلات الى كاس العالم وفي ملعب تشاكير. هاو مالك احلى افراح تاع الجزائريين في تشاكير. ما ناش نحضروا بالجهويه، الجزائر ماشي تتزوقها باش نبغوها، الجزائر تنبغى في القلب، مش كيما قال لك نزوقوا الجامع، بصح الجامع شوف القلوب كي داير، زوق الجامع بصح القلوب كي داير، كي دايرين، ما يتزوق جامع بصح القلوب كي دايرين. الشعب الحب الوطن ماشي تربي شعرك وتضرب كوستيمه وتجي تقابلني في البلاطو، لا، حب الوطن في العمل والاخلاص، حب الوطن. في بليده ما صفروش على الاعلام. انا ما شوف والله ما بغيت نهدر هاد الهضرة، بصح الله غالب ليق نهدرها. البليديين ما يصفروش على الاعلام، les supporters اللي كانوا في تشاكر ما يصفروش على الاعلام، والفاهم يفهم وما نزيدش نهدر. خاطر علاه كاين بعض ناس راهم يدخلوا في الباجات تاعنا ويكومونتو كانهم هما مواطنين، بصح ماشي مواطنين. ناس هادو الصحفيين راحوا طايحين في الباجات تاعنا بالعاني، يحوسوا يحرضوا ناس علينا، والحمد لله يا ربي الناس يعرفونا باللي حنا ماشي جهويين، حنا تاع حنايا تاع الجزائر. انا اذاعة تاعي وانا انسان نبغي بلادي، نهدر الحقيقة. خاص بزاف اللي كان يقارع لي باش منا انا نبغي، انا الله غالب ربي شاهد عليا، نبغي بلادي وصحيك، هذه هي، نبغي بلادي، حي الهم تاعي بلادي وصحيك. ناس اللي جاو عندي، ناس اللي لقيتهم، ناس اللي يعرفوني، ناس من إيه؟ الله غالب هذه الحياة ما بغاش تنقلع.